عروض شعبان مازال مستمرة مع بني دار. كل يوم جبنا لكم les accessoires de cuisine. جبنا لكم réglette كما كتشوفوا، كتجي بهذا الموديل هذا، كتجي بربعه ديال les lampes كما كتشوفوا معايا، وانتوما كتقدروا تحكموا في الاضاءة ديالها. كما كتشوفوا معايا عندنا هاد l'option فين كتقدروا تحكموا في المستوى ديال الاضاءه، الا بغيتوا الاضاءة تكون مجهده او الا بغيتوا الاضاءة تكون خفيفه. وعندكم حتى l'option الثانية فين كتقدروا تحكموا في اللون ديال الاضاءه. وعندنا هاد ال bouton ملي كتشعلوا ال réglette ديالكم كما كتشوفوا معايا باش تبقى هنا شاعله، او لا اوتوماتيك كتجي ب détecteur de mouvement. وعندنا فيها جوج ديال les modèles، هذه اللي كتجي 60 سنتيمتر وعندنا حتى هذه اللي كتجي 30 سنتيمتر. كما كتشوفوا معايا كتجي موبيل، نتوما كتقدروا تعلقوها فين ما بغيتو باش تعطيكم الاضاءة للبلاصه اللي بغيتو. كاين عندنا حتى هاد le support كما كتشوفوا فين كتحطوا الثلاجة ديالكم او la machine à laver، كيجيو موبيل، كيجيو بهذا الشكل هذا. وعندنا حتى هادو اللي كيبقاو fixes. عندنا حتى هاد les gants وحتى les porte-serviettes اللي ما كتحتاجوش انكم تحفروا لهم في الحيط. وبالنسبة للثمن ديال هاد les accessoires فكيبقاو ابتداء من 10 دراهم. ايوا اشنو كتسناو باش تستافدوا من هاد العروض؟ ومرحبا بكم عند بني دار.